السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم في الدرس الرابع من دورة سوني في قاس ومتقدمة المقامة في منتديات ستار برو نجم الإنتاج. راح نتعلم اليوم بإذن الله كيف ندرج صوت ونخلي مثلا صوت أول وصوت ثاني وأكثر من لاير، وكيف نتحكم في ضخامة الصوت، وكيف نخلي صوت واطي صوت عالي بالاصوات كلها. شغلنا اليوم باذن الله في الاصوات. اليوم باذن الله تاريخ 20 من رمضان المبارك، اتممها الله علينا وعليكم بكل خير. بعد ما تدرج المقطع كالعادة ندرج المقطع ونقص فيه من المقدمة ومن المقدمة، ندرج نقص فيها المقدمة والآخر يما في نفس الدروس الماضية. طيب بعدها تدرج الصوت اللي انت بيه، تفتح لاير جديد وتدرج. طيب كذا نجرب الآن. راح تلاحظ ان في صوتين، الصوت الأول اللي هو صوت المعلق وصوت الأغنية، لكن صوت المعلق بالحيل منخفض، يعني ما هو واضح بالحيل. وأيضا أن المقطع يمكن ما طلع مظبوط مع طيب كيف نسحب؟ عندي خيارين، إما من الخصائص هذه تنقص الجودة، اسمع الآن، بس تلاحظ ان الصوت ينخفض بالحيل. نعلي الصوت هنا. طيب الخيار الثاني اللي هو افضل، انا افضله اكثر لانه يريحني اكثر، وانا ادور اللي يريح واللي نرجع الجودة. طيب من هنا تلاحظ ان في سهم طلع معك، ننزل السهم يوم تشوف الصوت نزل معك الى مستوى الصوت اللي هنا، اقصد الموجة، تنزلوه طال عمرك لحد الدرجة هذه. طبعا هنا نرفع الصوت بعد من هنا شوية، نجرب الآن. تلاحظ الآن الصوت ممتاز. طيب كيف نرجع المقطع شوية؟ نقص عادي، قص من نسيب الكيبورد، نحذف نرجع كذا كويس جدا، او نقص من هنا نحذف ونرجع. نجرب الآن. طيب احنا نبي مثلا من هنا نبي يعني بعد القول مباشرة نبي نخلي الصوت الثاني أتقن من الصوت الأول عادي. نقص من هنا، نقص من هنا. آسف، أول شيء إننا نشيل القفل. طيب نقص من هنا، نقص أيضا من هنا. طيب كيف الحين نرفع هذا إلى النص، نقص هذا، راح تلاحظ الآن. طيب تقول لي يا العبد الله عندنا مشكلة، ما أبي الصوت أو شيء نمدد. طيب نبي الصوت يبدأ من هنا ينخفض ومن هنا يعلى، يعني الأول ينخفض والثاني يدخل مع الانخفاض. طيب شلون؟ من هنا بعد ما تقص، الحين قصينا احنا سي، بعد ما تقص تروح للشريط الأزرق تمدد، تروح هنا يوم تصير لك الإشارة كأنها مثلث، تسحب يمد، وهنا تسحب، أو آسف
هنا تنقص، شوف من هنا يبدأ ينقص وبعدين يطلع طلعة خفيفة، هنا ننقص، يعني ينقص وهنا أول ما ينقص هنا يزود، ونخليه هنا يزود. تشوفون صار عكس، هنا ينزل وهنا يمسك مسار واحد، وهنا يبقى على مسار واحد، مع نزلة هذا يرتفع هذا كذا. شفتوا شلون؟ مع نزلة هذا يرتفع هذا. نجرب الآن من هنا. مش مظبوط، نكثر المساحة أكثر عشان تزبط معنا أكثر، عشان تلاحظ الفرق. نقص، نعيد المقطع الآن. شوف النقص وزاد، بكذا تعلمنا كيف ندرج. طيب أبي صوته معلق، عندي نازل، أبي أخليه مرتفع، عادي كليك يسار، كليك يمين آسف، تروح للأولى تخليها آخر خيار، كذا صار صوته معلق. نعيد، خلي الصح عند نورمال. إذا شلنا الصح هذا ضخامة. طيب جربنا. هذه الضخامة، تخليه ضخم الصوت. تعلمنا الحين كيف تعلمنا كيف ندرج المقطع، وكيف ايضا كيف نغير خصائص الصوت، وكيف ندرج مقطع ونعدل على خصائصه وايضا كيف نسرع الصوت ونخليه متوافق، ونخلي الصوت عالي والصوت نازل. طيب الآن نجي على التطبيق. أبيكم تدرجون أي مقطع عليه صوت، أو صوت مباراة، أو صوت مثلا أولا مع آخر 10 الأواخر. أبيكم تدرجون مقطع التراويح، وتخلون أول شيء صوت الدعاء، أو صوت القراءة القارئ، بعدين يندرج شوي يدخل معاه الصوت الدعاء، أي دعاء موجودات كثيرة على النت في أبرز المواقع في قرآن. وهذا، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معكم عبد الله من دورة سوني في قاس المقامة في نجم